الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها السادة الحضور، العلماء الأفاضل، أصحاب المؤسسات العلمية وأصحاب الأعمال العلمية المختلفة، رؤساء الجامعة الإسلامية شانتا فورم، أساتذتها وطلابها وطالباتها، أحمد الله سبحانه وتعالى على أنه أتاح لي هذه الفرصة الثمينة للقيام بين أيديكم والكلام حول شخصية عظيمة بارزة برزت على مسرح التاريخ وسطرت بأروع النماذج للعلم والفكر والدعوة والنظر والاجتهاد والجهاد. موضوع حديثي معكم اليوم منهج التجديد والتيسير في الفقه الإسلامي عند الإمام يوسف القرضاوي رحمه الله. لا أريد أن ألخص بعض كتابه حتى أقدم بين أيديكم ما كتبه حول موضوع واحد من الموضوعات، ولكني أريد بكلمتي هذه أن أشرح أمامكم نظرته التجديدية ومنهجه القائم على التيسير في البحث للفقه الإسلامي والتعرض لقضايا الأمة الفقهية. بحثي يحتوي على 6 محاور: المحور الأول التوطئة والتمهيد، والمحور الثاني حول التجديد في الفقه الإسلامي، وفي ذلك تجديد أصول الفقه أيضاً، ثم المحور الثالث النظرة الجامعة والفكرة الشاملة لقضايا الفقه الإسلامي، والرابع منهج التيسير في الفقه، والخامس التحرر من العصبية المذهبية للعلماء والفقهاء، والأخير الحاجة إلى الوصل بين الفقه والحديث. أنا أقدم بين أيديكم ورقتي محتوية على هذه النقاط، وألخص لكم ما كتبته في ورقتي. لا يمكنني أن نقرأ كل العبارات وكل الكلام الذي أنا سجلته في الورقة. في التوطئة أنا بينت أن الميزة المميزة والجانب البارز المميز لشخصية العلامة يوسف القرضاوي رحمه الله لم يكن إلا منهجه الوسط واتزانه في الفكر والرأي واعتداله في المواقف العلمية والفكرية ومسايرته الزمان وتلبيته لنداء العصر ودعوته إلى التجديد والاجتهاد ومحاولته الصائبة لشرح الإسلام مخاطبا العقول المعاصرة واجتهاده الخاص في حل القضايا الفقهية الحديثة. إذا أنت تحلل شخصية الإمام يوسف القرضاوي رحمه الله لا ترى فيها هذه الجوانب البارزة في حصافة الرأي وخصوبة الفكر والتجديد والاجتهاد في العمل وفي العلم وفي الرأي. وأنا أختار من بين ميزاته الشخصية الجانب المنهجي لدراسته الفقه الإسلامي، فإنه منهج تأصيلي تحليلي دقيق لمعالجة المسائل المستجدة والتقليدية ومقارنة المذاهب والمدارس الفكرية والوصول إلى كنه الحقائق ودرك الدقائق. لقد رأينا في الآونة الأخيرة أن الجمود الجاف والتقليد الأعمى أصبح الطابع العام المسيطر على شتى المجالات العلمية والفكرية والدعوية والعلمية، وأصبحت المعارف التقليدية والعلوم التراثية هي المنقولة والمنتقلة إلى الجيل الجديد من غير تحديث أسلوب أو تجديد واجتهاد في صياغة الموضوع وفي تحليل المباحث.
فلا بد من معرفة الثوابت والمتغيرات من الدين حتى نتمكن من ترسيخ الثوابت وتحديث المتغيرات، وبتعبير الشيخ رحمه الله أن نعرف ما تحتمه علينا الأصالة وما يقتضيه التجديد والتطور، ونجمع بين الثبات والمرونة. جانب التجديد يقبله الدين بصفته العامة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها. والمراد بالتجديد هذا هو التحقيق والتهذيب وكشف الحقائق والتسهيل والتيسير في الأحكام لمسايرة الزمان، ونفي تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. هذا هو التجديد المشروع المطلوب في الدين بصفة عامة، فكيف بالفقه الإسلامي وهو أحوج ما يكون إلى هذا التجديد؟ وبتعبير الشيخ إن الفقه أولى جوانب الدين بالتجديد، لأنه الجانب العملي المرن المتحرك الذي يطلب منه مواجهة كل طريف وجديد بالحكم والفتوى والبيان. وليعلم أن التجديد لا يعني أبداً موافقة القوانين الوضعية والآراء الفلسفية الحديثة والنظريات الجديدة. يزيل هذه الشبهة الشيخ رحمه الله قائلاً: ليس التجديد هو تطويع الفقه الإسلامي حتى يساير القوانين الوضعية الغربية، لاتينية أو جرمانية، رأسمالية أو اشتراكية، فهذا ليس من التجديد في شيء، بل هو تحريف وتزييف. إنما التجديد الحق هو تنمية الفقه الإسلامي من داخله وبأساليبه هو، مع الاحتفاظ بخصائصه الأصيلة وبطابعه المميز. أما المجالات التي تحدث الشيخ وعمل فيها لتجديد الفقه الإسلامي من الأصول والفروع والقواعد والمقاصد والتعليلات والأحكام التطبيقية، فإن الأمر الأول فيه قد تعرض الشيخ ل7 مباحث في الكلام حول تجديد الفقه الإسلامي. يمكن مراجعة هذه المباحث بالتفصيل في كتابه الفقه الإسلامي بين الأصالة والتجديد، وأنا أذكر الموجز عن هذه النقاط ال7. تنظير الفقه الإسلامي، صياغة الفقه في صورة نظريات وكليات أساسية يمكن التطبيق عليها ويمكن تشعب الفقه والفروع الفقهية عليها. والأمر الثاني الدراسة الموضوعية للمقارنة بين المذاهب الفقهية وبين الفقه والقانون. الثالث فتح باب الاجتهاد وممارسته بالفعل بشكل جماعي بتشكيل لجنة فقهية ومجمع فقهي علمي يضم الكفاءات الفقهية العالية. الرابع تقنين الفقه، يعني العمل لتقديم الفقه الإسلامي في صورة مواد قانونية يمكن المراجعة إليها لفهم الأحكام التطبيقية العملية بيسر وسهولة، كما هي كتب القوانين موجودة ومتداولة في زمننا هذا. والخامس إعداد الموسوعة الفقهية المعاصرة، وقد تم العمل عليها من قبل الدولة الكويتية، لكن فيها بعض الشيء لا أخوض في تحليلها. الثالث الإخراج العلمي لكتب الفقه. والسابع نشر المخطوطات الفقهية. أما في جانب تجديد أصول الفقه فإن الشيخ لا يرى تجديد الفروع الفقهية كافية لتجديد الفقه الإسلامي، بل لابد من التجديد في الأصول الفقهية، الأصول النظرية. لا شك ولا كلام ولا مرية
في مصدرية الكتاب والسنة، ولكن هناك نظريات أصولية كثيرة يمكن الكلام فيها، يمكن التجديد فيها، يمكن التحدث فيها، ويمكن تطويرها، ويمكن الخلاف فيها كما كانت عادة السلف. وكذلك يجب النظر المستقل في مقاصد الشريعة واجتهاد المجتهدين كما عمل الإمام الشاطبي رحمه الله ومن جاء بعده ابن عاشور وغيره. فلا بد أن يستمر السير، ولا بد أن يكون هناك عمل مستقل بنظرية مستقلة اجتهادية في هذا المجال. أيضا كتابه تيسير الفقه للمسلم المعاصر يحتوي على مباحث أصولية مهمة، وكذلك كتابه الحلال والحرام يكشف وجها جديدا للحكم الشرعي في قضايا الحياة. النظرة الجامعة والفكرة الشاملة لقضايا الفقه الإسلامي. المصيبة الكبرى والطامة العظمى عند انحطاط المسلمين في الدول الإسلامية أننا عكفنا على مسائل العبادات في الفقه الإسلامي، وحصرنا الفقه الإسلامي في جوانب محددة محصورة لا يمكن الخروج عنها، ولا يمكن الاجتهاد في غيرها بل لا فيها. فإن تضييق الفقه الإسلامي بمعالجة مسائل العبادات والحياة الفردية مع الإغماض عن المسائل الاجتماعية والسياسية والدولية مصيبة كبرى. يقول الشيخ شاكيا أن الناس كثيرا ما يسألون عن مسائل الحيض والنفاس والطهارة، ويسألون عن مسائل العبادات، ولكن لا يسألون عن تسلط الحكام الخونة ونهب المال العام وتزوير الانتخابات والظلم الاجتماعي. لماذا لا يسألون حول هذه القضايا وهي قضايا فقهية، وهي قضايا الأمة المسلمة الحساسة لا بد من الكلام فيها من جانب فقهي ومن جانب أصولي ومن جانب نظري ومن جانب عملي ومن جانب تطبيقي؟ فهذا هو المجال للاجتهاد. لا بد من النظر إلى العلاقات الدولية والمستجدات من القضايا الدستورية والمالية وسائر المجالات الاجتماعية. كتابه فقه الدولة في الإسلام خير نموذج لهذا الكلام. وكذلك كتابه المدخل لدراسة الفقه الإسلامي ترى فيها إنارة العقل وانشراح الصدر بالشريعة والعلم بعوامل السعة والمرونة في الشريعة. أما منهج التيسير في الفقه الإسلامي فأنا أختصر الكلام في هذا. الشيخ كان يدعو إلى تيسير الأحكام، هذا جانب مهم جدا، وأنا قد أشرت إلى هذه النكتة بقدر من التفصيل لكن لا يسعني الوقت، فأنا أشير إلى إشارات سريعة خاطفة في هذا الأمر. التيسير في الفروع والتشديد في أصول الدين مطلوب، ولكن الدعوة إلى التيسير لا تعني خلع ربقة الإسلام عن عنق المسلم وجعله حرا طليقا يتبع الشهوات ويتبع ما يشتهيه من الدين، بل المراد بالتيسير هو تطبيق الشريعة على الواقع قدر المستطاع. وهذا هو المنهج النبوي الذي قال فيه عليه الصلاة والسلام: الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. والمراد بالتيسير في فقه الإمام يوسف القرضاوي رحمه الله أمران: الأمر الأول تيسير فهم الفقه للمسلم المعاصر، أي صياغة الفقه الإسلامي بأسلوب مختصر ميسر جذاب باستعمال واستخدام المصطلحات والمقادير الحديثة. الأمر الثاني هو تيسير أحكام الفقه نفسها للعمل والتطبيق وترجيح التخفيف على التجديد. وهناك أمثلة كثيرة من السيرة النبوية لهذا الجانب أنا أغض الطرف عنها. التحرر من العصبية المذهبية. إن مقاصد الشريعة وتعليلات الدين ودلائل الأحكام لا يصح تضييق الأحكام على الأمة
حتى تخرج الأمة حتى لا يمكن للأمة وللعلماء والفقهاء أن يخرجوا إلى مذهب غيرهم وإن قوي دليله وترجح رأيه. لا بد من صياغة الأحكام في مسائل الناس وفق الآراء الراجحة ومصالح الخلق. فيقول ناعيا على هذا وناقما على هذا الجمود: ليس هذا الجمود في مصلحة الشريعة ولا في مصلحة المذهب المقلد. وقد ثبت أن الذين جمدوا على الأقوال المعتمدة في مذاهبهم ولم يقبلوا أي اجتهاد آخر من غيرها تسببوا في غياب الشريعة كلها عن ساحة التقنين والقضاء، وبالتالي غياب مذهبهم أيضا. ومعنى هذا أنهم ضحوا بالشريعة من أجل المذهب فخسروا الاثنين معا. إن المنافسة اليوم ليست بين مذهب ومذهب، ليس بين رأي ورأي. المنافسة اليوم بين الشريعة بجملتها وبين القوانين الوضعية. فلا بد من تقديم الشريعة على القوانين الوضعية بالاستفادة من كل المذاهب المتبوعة وغير المتبوعة من آراء العلماء السلف في قضايا للأمة الإسلامية جمعاء. وهذا لا يجوز أن يكون من قبل رأي واحد، بل هذا يحتاج إلى تشكيل لجنة ومجمع فقهي علمي يعمل على هذه القضايا والمعلومات، ثم يقدم للأمة حلولا ناجعة رشيدة صالحة لحل هذه القضايا. وأنا ذكرت مثالا واحدا أو عدة أمثلة لبيان نظريته الاجتهادية وقريحته النافذة، وهي تحقيق مسألة الزكاة في الألبان ومنتجات الحيوانات قياسا على العسل. لا أخوض فيها، ويمكن للاستفادة من نظرياته الاجتهادية المراجعة إلى كتابه فقه الزكاة بوجه أخص. وكذلك كتابه الاجتهاد في الشريعة الإسلامية خير دليل إلى معرفة دواعي الاجتهاد وطرق الاجتهاد وبيان خصوبة الشريعة الإسلامية ومرتعها الغني. وأخيرا الحاجة إلى الوصل بين الفقه والحديث. لا بد من دراسة المسائل الفقهية في ضوء الأحاديث النبوية استفادة من كلام الفقهاء السابقين، ولكن يجب أن يكون هناك نظرة مستقلة وهناك توجيه تجديدي في هذا المجال. وكذلك فتاوى الشيخ المعاصرة هي خير شاهد على عمله في الاستفادة من نصوص الشريعة مباشرة والحكم بها في القضايا المستجدة للأمة الإسلامية. وفي الأخير أقول لا يظن بهذا الكلام أن الشيخ كان داعية إلى نبذ المذاهب على الإطلاق والأخذ بحديث أو حديثين والفتوى به ورد في صحيح البخاري أو صحيح مسلم، بل كانت دعوته إلى الإحاطة بكل جوانب التحقيق في المسألة. ومن الطبيعي أن ذلك لا يمكن إلا بيد الفقهاء المحققين أصحاب بصيرة نفاذة، ولا يخلو من فائدة كثيرة مطالعة كتابه كيف نتعامل مع التمذهب والاختلاف. وأكتفي بهذا، وجزاكم الله خيرا على حسن الاستماع، وتقبل الله جهود الشيخ وجعلنا خير خلف لخير سلف، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.